بيبدأ الفيلم بأجواء احتفالية كبيرة جدا جوه شركة جينيس لعلوم الفضاء، والكل مجتمع علشان يسمعوا العالم الكبير شيبرد ده هو اللي قلب الموازين بنظرياته العلمية اللي أثبتت إن كوكب المريخ مش مجرد صخرة في الفضاء، لا ده مكان صالح جدا لمعيشة البشر، وشايف إنه بديل مثالي لكوكب الأرض اللي بقى مزدحم وملوث وموارده بتخلص يوم ورا التاني. شيبرد كان بيحلم ببناء مدينة كاملة هناك يسميها شرق تكساس، وعشان يثبت كلامه قدم للصحفيين والضيوف طاقم مكون من 6 رواد فضاء، والقائدة بتاعتهم هي سارة. شيبرد قال للناس بوضوح إن الرواد دول أبطال، لأن ال20 دقيقة اللي هياخدوها في الانطلاق دي معناها تضحية ب4 سنين من حياتهم هيقضوها بعيدة عن الأرض عشان يثبتوا للعالم كله إن المريخ ينفع نعيش فيه. بيبدأ العد التنازلي والكل حابس أنفاسه، والصاروخ بينطلق وشايل المركبة في رحلة طويلة جدا مسافتها 140 مليون ميل، يعني رحلة هتاخد حوالي 7 شهور سفر في الفضاء. الرحلة بدأت بسلام، لكن بعد شهرين بالظبط وهم لسه في نص الطريق حصلت المفاجأة اللي ما كانتش في الحسبان. سارة بدأت تظهر عليها أعراض تعب، وبنعرف إنها حامل، والمشكلة إن كل دقيقة في المركبة مذاعة لايف 24 ساعة لغرفة التحكم في الشركة. لما شيبرد عرف الخبر اتصدم وتوتر جدا، وبدأ العلماء زمايله يقترحوا عليه فورا إنهم يلغوا الرحلة ويرجعوا المركبة للأرض علشان سارة تولد ولادة طبيعية وآمنة، لأن الولادة في بيئة ما فيهاش جاذبية خطر جدا وممكن تعمل مضاعفات وتشوهات للجنين. لكن شيبرد بخوفه على نجاح المهمة واستثماراتها رفض تماما، ونبه عليهم إن الموضوع ده يفضل سر حرب بينهم، وقرر إن الرحلة تكمل لحد المريخ، وهناك سارة هي اللي تقرر هتعمل إيه بعد الولادة. شيبرد كان شايف إن اللي حصل ده إهمال جسيم من سارة، لأنها ما خدتش احتياطاتها قبل السفر. بتمر 7 شهور الصعبة وبتوصل البعثة أخيرا لكوكب المريخ، وسارة بتولد هناك أول طفل مريخي في التاريخ. الفرحة كانت كبيرة لكنها ما كملتش، لأن سارة فجأة حصل لها انخفاض حاد في ضربات القلب، ورغم محاولات الأطباء اللي معاها إلا إنها فرقت الحياة وماتت وهي بتولد ابنها، والكل غرق في الحزن، وخصوصا شيبرد اللي كان متابع كل لحظة من الأرض. العلماء زمايله ضغطوا عليه تاني عشان يرجعوا الطفل للأرض فورا، لأن المريخ بيئة قاسية على طفل رضيع، لكن شيبرد كان عنده مبرر علمي وقوي للرفض. قال لهم إن جاردنر اتولد في جاذبية المريخ اللي هي تلت جاذبية الأرض، فلو نزل الأرض دلوقتي قلبه اللي اتعود على الجاذبية الضعيفة مش هيقدر يضخ الدم في جاذبية الأرض القوية، وممكن قلبه يتضخم ويموت فورا، ده غير ان عظامه هتكون ضعيفة وهشة جدا. وفوق ده كله شيبرد كان خايف من الرأي العام، لو الناس عرفت ان رائدة فضاء سافرت وهي حامل الشركة هتخسر كل عقود التمويل والمستثمرين اللي حاطين فلوسهم في مشروع مدينة شرق تكساس. عشان شيبرد ما يظهرش قدام العلماء انه بلا قلب، اقترح انه يسافر بنفسه للمريخ يطمن على الطفل ويدعم باقي الرواد اللي نفسيتهم اتدمرت بعد موت قائدتهم. لكن المفاجأة ان العلماء رفضوا سفره هو بالذات، لان شيبرد عنده حالة طبية وهي تضخم في الدماغ، ودي بتمنعه تماما من اختراق الغلاف الجوي او التعرض لفقدان الجاذبية، لان دماغه ممكن تنفجر ويجيله نزيف مخ ويموت. شيبرد ما يسكتش وراح جرب بنفسه على جهاز محاكاة طيران، والنتيجة طلعت كارثية. الرحلة فشلت والمركبة اتدمرت، فبقى مضطر يسيب جاردنر هناك ويوافق ان الموضوع يفضل سر. بتعدي 16 سنة كاملة، جاردنر كبر وبقى مراهق ذكي جدا وعايش طول عمره في المحطة الفضائية على المريخ. طبعا مفيش حد على الأرض يعرف بوجوده غير شيبرد وشوية علماء. جاردنر اتعلم يساعد الرواد هناك، وأقرب واحدة لقلبه كانت كاندرا، وعنده صديق غريب شوية اسمه سينتر، وده روبوت شغال بالذكاء الاصطناعي. الروبوت ده كان بيمتلك ذكاء غير عادي، وقدر يساعد جاردنر يدخل على مواقع سرية على الانترنت تابعة للشركة. جاردنر كان عنده فضول رهيب يعرف اي حاجة عن الارض اللي بيسمع عنها بس، وبسبب الشريحة المغناطيسية اللي مركبينها في جسمه عشان تراقب صحته قدر جاردنر يهكر الابواب ويفتح اي مكان في المحطة. وفي يوم وصل للباسورد بتاع دولاب متعلقات امه، ولقى هناك خاتمها وفلاشة، ولما شغلها شاف فيديو لامه مع راجل على الشط، فاعتبر ان الراجل ده اكيد هو ابوه، وطبع صورتهم وخلاها معاه طول الوقت. في الفترة دي جاردنر كان بيكلم بنت من الارض شات اسمها تولسا دي بنت يتيمة وعاشت حياة صعبة بتتنقل بين بيوت الرعاية، وعايشة دلوقتي مع راجل اسمه تشاك. تولسا كانت فاكرة جاردنر مجرد شاب عادي من الأرض، وكانوا بيحكوا لبعض عن أحلامهم، وهي قالت له إن نفسها تستقل بحياتها لأنها شايفة الناس حواليها منافقين. جاردنر كان بيحاول يفهم طبيعة الحياة من كلامها، وتولسا كانت شاطرة جدا في الطيران وبتركب طيارة تشاك الشراعية وتوصله شغله لأن الطيارة ما كانش فيها فرامل. في المريخ جاردنر قرر يخرج بره المحطة
فلبس بدلة فضاء واخد عربية وراح عند قبر امه، لكن وهو بيجري بالعربية خرطوم الاكسجين فلت وكان هيموت مخنوق، لولا ان كاندرا لحقته في اخر ثانية. كاندرا خافت عليه جدا وكلمت شيبرد وقالت له ان جاردنر ذكاه ومخليه متمرد وخطر على نفسه ولازم يرجع الارض. شيبرد قال ان الرجوع محتاج عملية جراحية لتركيب قطع معدنية تقوي عظمه وقلبه، ودي عملية خطيرة جدا. لكن الصدمة كانت ان زميل شيبرد توم كان بلغ وكالة ناسا فعلا بموضوع جاردنر من ورا شيبرد، فبقى شيبرد مضطر يوافق عشان ما يبانش كدابه قدام العالم. جاردنر طار من الفرحة لما عرف الخبر وكلم تولسا وقال لها انه هيقابلها قريب، بس ما فهمهاش انه جاي من كوكب تاني. بعد عمليات جراحية وعلاج طبيعي مكثف عشان جسمه يتهيأ لجاذبية الارض، انطلقت المركبة ورجع جاردنر مع كاندرا. وفي الطريق سألها عن أبوه، لكنها قالت له إنها ما تعرفش حاجة عن حياة أمه الخاصة. أول ما وصل الأرض جاردنر انبهر بكل حاجة، الشجر والهواء والناس، والطاقم الطب أخده فورا لمعامل الشركة عشان الفحوصات، وهناك قابل شيبرد لأول مرة. لكن النتائج طلعت إن ضغط دمه وقلبه لسه ضعاف جدا. جاردنر خاف إنهم يحبسوه أو يرجعوه المريخ، فقرر يهرب بذكاء. فتح اسطوانات الأكسجين عشان يعمل فوضى وجرس الإنذار يضرب، وهرب وسط الزحمة واستخبى في عربية شحن كراتين. بدأ جاردنر رحلته في شوارع الأرض ببراءة وفطرة، والناس كانت مستغربة طريقته اللطيفة. ركب الباص وراح لمدينة كولورادو عشان يدور على تولسا، وشيبرد وكاندرا بيمسحوا الأرض بالهليكوبتر عشان يلاقوه قبل ما يتعب. لما وصل لتولسا في المدرسة، أول ما شافته ضربته بالقلم لأنها كانت فاكرة بيتهرب منها ال7 شهور اللي فاتوا، لكنه حكى لها إنه كان مسافر وإنه مريخي، بس هي طبعا ما صدقتش، ومع ذلك وافقت تساعده يدور على أبوه اللي في الصورة. شيبرد والشرطة وصلوا لبيت تولسا، فما كان من تولسا وجاردنر غير إنهم يهربوا بالطيارة الشراعية. وفي الجو الطيارة عطلت ونزلوا اضطراري ونطوا منها قبل ما تنفجر في مستودع خشب. سرقوا عربية وكملوا طريقهم ودخلوا كافيه، وتولسا قدرت توصل لراجل اسمه شمال، هو اللي كان كاتب كتاب امه وابوه. الراجل قال لهم ان الخاتم اللي مع جاردنر ليه نص تاني مع الاب، بس ما يعرفش هو مين. تولسا بذكائها وصلت لمكان في كاليفورنيا يشبه اللي في الصورة، وقرروا يروحوا هناك. في الطريق جاردنر بدأ يتعب جدا واغمى عليه. تولسا ودته المستشفى، وهناك الدكاترة اكتشفوا ان قلبه متضخم جدا وحالته حرجة. هربوا تاني من المستشفى عشان خافوا من الشرطة، وسرقوا عربية تانية، وشيبرد كان بيراقبهم عن طريق الكريدت كارد اللي استخدموه. وصلوا اخيرا للبيت اللي في الصورة، وجاردنر قابل الراجل وهو ميت من الفرحة فاكره ابوه، لكن الصدمة ان الراجل طلع خال جاردنر اخو سارة وما يعرفش اي حاجة عن وجود ابن لاخته. جاردنر انهار وجري على المحيط وكان عايز ينهي حياته، لكن شيبرد وكاندرا وصلوا في الوقت الضايع. وهنا شيبرد انهار واعترف للحقيقة المذهلة: انا ابوك يا جاردنر. شيبرد شاله وهو بيموت واخده في طيارة وطلع بيه على الغلاف الجوي فورا، لان دي كانت الطريقة الوحيدة لتقليل الضغط على قلبه وانقاذ حياته. رغم ان شيبرد كان بيضحي بنفسه عشان مرضه، جاردنر فاق وتم انقاذه، لكن كان لازم يرجع المريخ لان جسمه مش هيتحمل العيشة في الارض اكتر من كده. ودع تولسا بدموع ورجع المريخ، بس المرة دي مع ابوه شيبرد اللي قرر يعيش معاه هناك. وفي النهاية كاندرا تتبنى تولسا وبتبدأ تعلمها علوم الفضاء علشان في يوم من الأيام تقدر تسافر المريخ وتشوف جاردنر تاني. ولحد هنا بينتهي فيلمنا. سلام.